اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآل محمد. اللهم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها بجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على وجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصاب اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقاب اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الزعاف اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك يا نصر وأسألك بجنودك أن تبني من كرمك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاطر متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقصدك راضيا طالعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم عظم سلطانك
مستقبلا مستسلما لرضا مقرا
الشد ويا ربي يا رب ارحم ضعفا وهو بلاء تتلو
لك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني معتقا لأضجن إليك بين أهل وفجر جنابين ولا كتبته أو أعلمته أخفيته
برحمتك أفعلت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير تنزله، أو إحسان تفضله، أو بر تنشر وتنشره، أو رزق تبسطه، أو ذنب تغفره، أو خطأ تستره. فإنك قضيت على